Résoudre les inéquations suivantes et représenter les solutions sur une droite graduée. حل المتراجحات التالية ومثل الحلول على مستقيم مدرج. Première inéquation, x-3 sur 6 moins x plus 2 sur 4 inférieur ou égal moins 3x moins 8 sur 12. Deuxième inéquation, x racine carrée de 2 plus 2 inférieur ou égal 2x. Troisième inéquation, 2 moins 2 facteur x moins 5 strictement inférieur à 1 moins, entre parenthèses, 1 moins 4x. Quatrième inéquation, 2 moins x sur 3, strictement supérieur à 3 plus x. لنحل المتراجحة التالية x moins 3 sur 6 moins x plus 2 sur 4 inférieur ou égal moins 3x moins 8 sur 12. لاحظوا جيدا أن أعداد كسرية، أن المقام هنا 6، المقام 4 لو دينوميناتور، وهنا المقام 12. خصنا نديرو واحد المقام مشترك. 12 هو أكبر عدد. لاحظوا جيدا راه 12 راه هو المضاعف ديال العدد 4، لأن إلا ضربنا 4 في 3 غتعطينا 12، وعطيني 12 هو المضاعف لو مولتيبل ديال 6. 6 فوا 2 إيكال أ 12. إذا اش غادي نديرو؟ غادي نوحدو المقام في الطرف الأيسر، غادي نردوه 12. إذا باش نردوه 12 غنضربو العدد الكسري الأول نضربو البسط والمقام فاش؟ غنضربو في جوج. والعدد الكسري الثاني فاش غنضربو في 3 باش نحصلوا المقام المشترك اللي هو 3. إذا فوالا بهذه الطريقة. إذا غنديرو 2 فاكتور x moins 3 sur 12 moins 3 فاكتور x plus 2 sur 12. هكذا أصغر من أو يساوي moins 3x moins 8 sur 12. ودابا لاحظوا جيدا عندنا نفس المقام، 12 est un nombre positif. إذا بحال غادي نضربوا الطرف الأيسر ديال المتراجحة والطرف الأيمن ديال المتراجحة في العدد 12. إذا غادي نحيدوا علينا المقام. إذا غتبقى لينا هنا في العدد الكسري الأول غتبقى لينا 2 فاكتور x moins 3. العدد الكسري الثاني غتبقى لينا موان 3 فاكتور x plus 2 inférieur ou égal moins 3x moins 8 بكل بساطة. ودابا عملية النشر 2 فاكتور x moins 3 هي 2 fois x هي 2x، 2 fois moins 3 c'est moins 6، moins 3 fois x هي moins 3x، moins 3 fois 2 c'est moins 6 inférieur ou égal moins 3x moins 8. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نردو الحدود اللي كتحتوي على x في طرف والأعداد في طرف. 2x moins 3x هي moins x، هاد موان 3x غادي نجيبوه للطرف الايسر غادي نبدلو الاشاره غتولي بلس 3x، موان 6 ايكال موان 12، ولكن موان 12 غنردوها للطرف الايمن غادي نبدلو الاشاره، اذا موان غتولي بلس 12. الو موان 8 بلس 12 موان x بلس 3x سي بيان 2x انفيريور ايكال موان 8 بلس 12 ايكال 4. x مضروب في العدد 2 غنكتب هنا باش تكون عندنا المساحه. اذا 2x inférieur ou égal à 4. alors انقسموا طرفي المتراجحة على العدد 2 لأن x مضروب في العدد 2. إذا x inférieur مني كنقسموا طرفي المتراجحة على عدد موجب لا يتغير الترتيب on change pas l'ordre. إذا أصغر من يساوي غتبقى أصغر من يساوي. إذا 4 على 2 كتعطي لنا 2. إذا الحلول ديال هذه المتراجحة هي مجموعة الأعداد الحقيقية عندنا الرمز أصغر من أو يساوي. إذا الأصغر من أو يساوي العدد 2. إذا les solutions de cette inéquation sont les nombres réels inférieurs ou égaux à 2. دابا نديرو تمثيل الحلول على مستقيم مدرج. On va représenter les solutions sur une droite graduée. غادي نرسمو واحد المستقيم اللي هو موجه، غادي نبلاصيو العدد اون فا بلاسي لو نومبر 0، عاوتاني العدد 2. الا بغيتو تدرجو غدير مثلا هكذا ودير 2. اذا نحط القيمه 2 لقيت اكس اصغر من او يساوي العدد 2. اذا نمثل العدد 2 على المستقيم المدرج. قلنا مجموعه الحلول لي سوليسيون دو سيت انيكواسيون سون لي نومبر ريال انفيريور يعني اقل يعني اصغر من العدد 2. الاعداد اللي صغر من 2 راهم على يسار العدد 2، لان هنايا يسار عندنا الاعداد السالبه
على يسار الصفر ناقص هنا عندنا واحد. اذا اش غادي ندير؟ غادي نلون هاد لابارتي اللي قل من العدد اذا اللي كتكون اللي فيها كاع جميع الاعداد الاصغر من العدد اثنان. غادي نلون جو سورليني لابارتي هاد لابارتي كامله. دابا شنو بقى ليا؟ بقى ليا ندير ان كروشي. واش غادي ندير ان كروشي هكذا ولا نديرو هكذا؟ الا درتو هكا لاحظوا جيد، الا درتو هكا هاد لو كروشي الي كونتر لي سوليسيون، يعني راه ضد الحلول. لي سوليسيون اي سون فيغ لا غوش وهاد لو كروشي يديريجي فيغ لا دروات ما كيشوفش الحلول. خصني ندير راه عندي اكس اصغر من او يساوي 2 سا فو دير كو 2 ايت اون سوليسيون دو لينيكواسيون. اذا غادي ندخل جوج. اذا لو كروشي جو دوا لو ميتر ديريجي كيشوف الحلول ديريجي فيغ لي سوليسيون. هذه هي الطريقه ديال تمثيل الحلول على مستقيم مدرج. اصغر من او يساوي راه عندي الحلول على اليسار، اذا ندير لو كروشي كيشوف الحلول. واش مفهوم بعد المتراجحه الاولى؟ لان كنظن غالبا في الامتحان الجهوي غيحطوا لكم متراجحه وغالبا يقول لكم مثل الحلول على مستقيم مدرج. اذا خصكم تعرفوا الا ما تغلطوش في المعقوفه. انا في هذا التمرين درت لكم 4 ديال المتراجحات. درت لكم متراجحه اللي الحل ديالها فيه اصغر من او يساوي، الحل اكبر من او يساوي، وعندنا اصغر قطعا زعما ستريكتومون انفيريور اي ستريكتومون سوبيريور باش تعرفوا كيفاش تمثلوا الحلول على مستقيم مدرج في كلا الحالات. واش كلشي فاهم؟ منين كنسولكم واش فاهمين بقى تجاوبوا الله يرحم الوالدين. Résolvons maintenant la deuxième inéquation. X racine carrée de 2 plus 2 inférieur ou égal de x. هذه فيها لا racine carrée. الطريقة ديال الحل كما تعودنا كنجمعوا اون روغروب لي تيرم كونتونون لانكوني x، بمعنى كنجمعوا الحدود اللي كتحتوي على x في طرف. اذا هاد 2 x غادي نجيبوها للطرف الايسر. اذا غادي نكتبوا x لا racine carrée de 2. 2x, on va déplacer 2x vers la gauche, on va changer le signe. Alors غتولي moins 2x. وهاد جوج نضوه للطرف الايمن غنبدلوا الاشاره غتولي موان 2. ودابا شنو خصنا نديرو؟ راه حنا كنقلبوا على اكس، خصنا نريزونيو نلقاو اكس مثلا اما انفيرو ايكال شي حاجه ولا اكس سوبيريور ايكال شي حاجه. راه عندي هنا اكس راسين كاري دو 2 موان 2 اكس. اذا شنو خصني ندير؟ غادي نعمل، راه باين عندي هنا اكس عامل مشترك. اكس ايت ان فاكتور كومان، عندي اكس هنايا فاكتور كومان. ها هو. اذا غادي نعمل جو في فاكتوريزي افيك اكس. اش غادي ندير؟ غادي ندير هنا، غادي نحل اقواس، ندير اكس ديالي اللي هو فاكتور كوما. اما نديرو في الاول ولا في التالي ماشي مشكل. في الاول فاش نضرب في لا راسين كاري دو 2، وفي لو دوزيام تيرم نضرب في العدد ناقص 2 بكل بساطه. درتي اكس في الاول ولا درتيه في التالي ماشي مشكل. فوالا نخليه انا في الاول كاع اصغر من او يساوي العدد الناقص. اذا انا كنقلب على اكس مضروب في لا راسين كاري دو 2 موان 2. لا راسين كاري دو 2 موان 2 ايت اون اكسبريسيون، هو تعبير. اذا شنو خصني ندير؟ راه خصني نقسم طرفي المتراجحه على العدد الراسين كاري دو 2 موان 2. اذا خصني ندير مثلا اكس فاكتور راسين كاري دو 2 موان 2 سور راسين كاري دو 2 موان 2. وعاود ثاني الطرف الايمن خصني نقسم على لا راسين كاري دو 2 باردون هنا موان 2 موان 2. ولكن كاين واحد المشكل، واش منين كنقسم؟ قلنا في حل المتراجحه منين كنقسموا طرفي متراجحه
على عدد خصنا نشوفوا هذاك العدد الاول واش راه موجب ولا سالب. راه دائما في لي راسين كاري بقى تحضيو، حيت لا راسين دو 2 موان 2 خصنا نعرفوا اسكو سي ان نومبر بوزيتيف ou un nombre négatif. كيفاش غادي نعرف بان لا راسين كاري دو 2 موان 2 سي ان نومبر بوزيتيف و نيجاتيف؟ درنا في الدرس اوردر اي اوبيراسيون في لو بروميي تريمستر. شنو درنا لا كومباريزون باش نكومباري دو نومبر. اش غادي ندير؟ في لا راسين كاري رفعوا او كاري، اذا غنشد راسين كاري دو 2 لو تو او كاري شحال كتساوي جوج. غادي نرفع جوج او كاري شحال كتعطينا 4. شكون اللي كبير هنا شكون اللي صغير؟ جوج اصغر قطعا من 4 bien sûr. إذا المعنى بأن لا راسين كاري دو 2 le 2 au carré est strictement inférieur à 2 au carré. Cela veut dire راسين كاري دو 2 le 2 au carré أصغر قطعة من جوج au carré، يعني أن الراسين كاري دو 2 أصغر قطعة من العدد جوج، بمعنى أن الفرق إلا جبت جوج لليسار إذا لا راسين كاري دو 2 moins 2 est strictement inférieur à 0. Cela veut dire que le nombre racine carrée de 2 moins 2 est un nombre négatif. إذن دائما بقى تحضيو إلا عطاو لكم لا راسين كاري في شي متراجحة في امتحان أو في شي فرض بقى تحضيو إذن هاد أصغر من أو يساوي غادي نقسمو on va diviser dans chaque membre de l'équation par le nombre racine carrée de 2 moins 2 sachant que le nombre racine carrée de 2 moins 2 est un nombre négatif alors l'ordre va changer الترتيب سيتغير بمعنى أصغر من أو يساوي غندير أكبر من أو يساوي غادي نبدل الرمز إذن attention غادي ديرو أكبر من أو يساوي. الطرف الأيسر ديال المتراجحة on va simplifier par la racine carrée de 2 moins 2. غتبقى لينا x supérieur ou égal moins 2 sur la racine carrée de 2 moins 2. إذن هاد moins 2 sur la racine carrée de 2 moins 2 إلا بغيت أنا نحيد عليا الجذر مربع من المقام شنو كندير؟ كنضربو البسط والمقام في ليكسبريسيون كونجوغي يعني المرافق. شنو المرافق ديال المقام؟ هو عندنا لا راسين كاري دو 2 موان 2 المرافق هو لا راسين كاري دو 2 بلس 2 اذا موان 2 فاكتور راسين كاري دو 2 بلس 2 سور لا راسين كاري دو 2 موان 2 فاكتور راسين كاري دو 2 بلس 2. راني ضربت في نفس التعبير لا في البسط لا في المقام. اذا alors x est supérieur ou égal عندنا في المقام لاحظوا جيدا racine carrée de 2 moins 2 facteur racine carrée de 2 plus 2 sous forme de l'identité remarquable numéro 3 a moins b facteur a plus b اللي كتساوي a au carré اللي هي la racine carrée de 2 le 2 au carré غادي نكتبها ومن بعد نمسح moins b au carré b هو 2 اذا 2 au carré. اذا la racine carrée de le 2 au carré هي 2 غادي نكتبها غير باش نختصروا يكون عندنا البلاصه فين نكتبوا موان 2 او كاري هي 4 الوغ 2 موان 4 وهنا في المقام في البسط عندنا موان 2 فاكتور لا راسين كاري دو 2 بلس 2. لاحظوا جيدا اذا x est supérieur ou égal moins 2 facteur la racine carrée de 2 plus 2 sur 2 moins 4 égale moins 2. إذا بكل بساطة راه كنختزلوا بالعدد ناقص 2 شنو كتبقى لينا x supérieur ou égal la racine carrée de 2 plus 2. إذا les solutions de cette inéquation sont les nombres عندنا le symbole supérieur ou égal إذا sont les nombres réels supérieurs ou égal à la racine carrée de 2 plus 2. La racine carrée de 2 plus 2 est un nombre positif. La racine carrée de 2 est un nombre positif وهذا plus 2 plus 2 عدد موجب. إذن la racine carrée de 2 plus 2 est un nombre positif. نكتبوا في التالي les solutions de cette inéquation sont les nombres réels supérieurs ou égaux à 2 plus racine carrée de 2. D'abord, maintenant on va représenter les solutions sur une droite graduée. On va placer le nombre 0. Ensuite, on va placer le nombre 2 plus la racine carrée de 2. ملي يكون عندكم عدد فيه لا راسين كاري شوفوا هذاك العدد واش موجب ولا سالب. إلا كان موجب ديروه على يمين صفر، إلا كان سالب ديروه على يسار صفر. 2 plus racine carrée de 2 est un nombre positif, alors on va le placer sur la droite de 0. غادي نمثلوا 2 بلس راسين كاري دو 2 ليس بالضروري انكم تمثلوا داك الشيء بالضبط. الا كان في لا راسين كاري دير 0 حطوا على اليمين
قلنا لي سوليسيون سون لي نومبر ريال سوبيريور ايغال، يعني الاعداد الحقيقيه الاكبر من العدد جوج زائد جذر مربع. اذا كيكونوا الحلول على يمين العدد 2 زائد جذر مربع. اذا شنو غادي نديرو؟ اون فا سورليني سات بارتي. دابا بقى لينا نديرو المعقوفه. قلنا إكس أكبر من أو يساوي جذر 2 زائد 2، بمعنى أن جذر مربع 2 زائد 2 هو حل للمتراجحة، بمعنى أن جذر 2 زائد 2 داخل في الحلول. مادام داخل غادي ندير معقوفة ان كروشي ديريجي فيغ لي سوليسيون. لي سوليسيون سون سور لا دروات، هنا كانوا سور لا غوش، درت المعقوفة كتشوف الحلول حيت راهم على لا غوش، وهنا لي سوليسيون سون سور لا دروات، إذا غادي ندير المعقوفة كتشوف لا دروات. إذا فوالا هذه هي طريقة ديال تمثيل الحلول ديال المتراجحة على مستقيم مدرج. واش كلشي مفهوم؟ ملي كيكون عندكم كنلقاو الحلول اصغر من او يساوي اكبر من او يساوي، غتديروا على المعقوفه كتشوف الحلول هكذا. الحلول كاين على اليسار درنا المعقوفه كتشوف اليسار، الحلول كاينه على اليمين درنا المعقوفه كتشوف اتجاه اليمين، يعني ديريجي فيغ لي سوليسيون. ندوزو للمتراجحات التاليه اللي فيها الرموز اصغر قطعا اكبر قطعا. عندنا 2 moins 2 facteur x moins 5 strictement inférieur à 1 moins entre parenthèses 1 moins 4x. هنا شنو غادي نديرو؟ هنا باين ما عندنا لا تعميل لا شي حاجه، غادي نديرو عمليه 12 اون فا ديفلوبي. الوغ سي 2 moins 2 fois x c'est moins 2x moins 2 fois moins 5 moins par moins c'est un nombre positif, alors plus 10 strictement inférieur 1. عندنا الأقواس هنايا les parenthèses sont précédées par moins, alors qu'est-ce qu'on va faire? On va supprimer les parenthèses mais on va changer le signe des termes qui se trouvent entre la parenthèse. بمعنى باللغة العربية عندنا الأقواس مسبوقة بناقص، إذا غادي نحذفوا الأقواس ولكن سنغير إشارة الحدود المتواجدة داخل الأقواس. واحد غتولي ناقص واحد، ناقص 4x غتولي زائد 4x، كنبدلوا لهم الإشارة لأن عندنا الأقواس مسبوقة بناقص. عندنا واحد ناقص واحد كتمشي صفر، 2 زائد 10 كتعطي لينا زائد بلس 12 strictement inférieur à 4x. إذا moins de x plus 12 strictement inférieur à 4x. واش دابا غادي نجيبو 4x للطرف الأيسر؟ واش نديو moins de x للطرف الأيمن؟ أنا كيبان لي نقول لكم واحد الطريقة غادي تفهموها، نوريها لكم دابا باش تفهموها. دابا كيكون عندكم مثلا موان دو اكس بلس 12 ستريكتومون انفيريور 4 اكس، الا جبت هذا 4 اكس للطرف الايسر غتولي موان 4 اكس، موان 4 اكس موان 2 اكس غتولي موان سي اكس، وهاد 12 غتولي عاوتاني نيجاتيف. خصني عاوتاني مني غادي نقسم غادي نبدل الرمز. اذا بالديبار هاد موان دو اكس بلس 12 ستريكتومون انفيريور 4 اكس راه هي نورمالمون راه هي 4 اكس ستريكتومون سوبيريور ا موان دو اكس بلس 12. الى بطريقة أخرى قلبنا، إلا كان هاد موان دو إكس بلس 12 أصغر قطعا راه 4 إكس هو اللي كبير، إذا 4 إكس ستريكتومون سوبيريور أ موان دو إكس بلس 12. إذا ها موان دو إكس أنا نجيبها للطرف الأيسر اش غتولي؟ غتولي بلس 2 إكس. إذا نخلي 12 هنايا، إذا غندير 4 إكس بلس 2 إكس. كنظن بأنكم فهمتوا هاد الطريقة. غادي 4x plus 2 il y a 12 pardon, alors 4x plus 12 plus 2x égale 6x, alors 6x strictement supérieur à 12. إذا x مضروب في العدد 6، إذا خصنا نقسموا طرفي المتراجحة على عدد 6. 6 عدد موجب ما كاينش مشكل، الترتيب لا يتغير، 12 على 6. إذا معذرة خصني نكتب شوية في اليسار هنايا. إذا 6x sur 6 strictement supérieur à 12 sur 6. Alors, 6 sur 6, on simplifie et il nous reste x. Alors, x strictement supérieur 12 sur 6 égale à 2. لاحظوا جيدا عندنا x strictement supérieur à 2.
بمعنى مجموعة حلول المتراجحة هي مجموعة الأعداد الحقيقية عندنا الرمز أكبر قطعا، يعني strictement supérieur أكبر قطعا من العدد 2. إذن les solutions de cette inéquation sont les nombres réels strictement supérieurs à 2. دابا نديرو التمثيل الحلول على مستقيم مدرج. D'abord on va placer 0. Ensuite, on va placer le nombre 2, 2 sur la droite de 0. نديرو جوج. قلنا الحلول هي مجموعة الحلول هي الأكبر قطعا من العدد جوج. الأعداد الأكبر قطعا من جوج هما على يمين العدد sont sur la droite de 2. Alors, on va surligner cette partie. ودابا غادي نديرو لو كروشي. واش نديرو لو كروشي هكذا ولا نديرو هكذا؟ إلا درنا هكا ça veut dire le crochet est dirigé vers les solutions. Ça veut dire que 2 est une solution. حنا هنا عندنا x أكبر قطعا من 2 بمعنى أن أن العدد 2 ليس حلا للمتراجعة. بمعنى خصنا نديرو exclu يعني 2 est exclu، يعني غادي نديرو المعكوفة ضد الحلول أن 2 ليس حلا. غنديرو معكوفة كتشوف في الاتجاه الاخر. على الحلول كاينين على اليمين، خصنا نديرو المعكوفه ضد الحلول يعني كتشوف الاتجاه الاخر، بمعنى ان 2 ليس حل للمتراجحه. Passons à la deuxième inéquation ou la quatrième inéquation. عندنا 2 moins x sur 3 strictement supérieur à 3 plus x. لاحظوا جيدا عندنا عدد كسري فيه 3. اذا الحل شنو هو؟ إما غادي نوحدو المقام هنايا، أو بطريقة أخرى نجيو حنا نضربو الطرف الأيسر في العدد 3 والطرف الأيمن في العدد 3. إلا ضربنا الطرف الأيسر والطرف الأيمن في الطرف الأيسر غادي نتخلصوا من المقام 3 لأن 3 على 3 كتعطي لينا 1. إذا فوالا غنديرو هاد الطريقة، أو بغيتو ديرو الطريقة الأخرى غادي توحدو المقام 2 فوا 3 موان إكس كيما بغيتو. إذا أنا كنفضل نضربو كلشي في 3. إذا 3 facteur 2 moins x sur 3 strictement supérieur 3 facteur 3 plus x. 3 facteur 2 moins x sur 3 il y a 3 fois 2 égale 6 moins 3 fois x sur 3 اللي هي نورمالمون غادي نكتبها هي 3 x sur 3 هكذا، ولكن on va simplifier par 3 تبقى لينا x. strictement supérieur 3 fois 3 égale 9 3 fois x égale 3x. إذن لاحظوا جيدا كما قلت لكم قبيله، واش غادي نجيبوها 3x للطرف الايسر؟ الا جبنا 3x للطرف الايسر غتولي لنا موان 3x موان x، غادي نطيحوا في نفس المشكل ديال نومبر نيجاتيف ومن بعد تكون تضربوا غادي تبدلوا الرمز. غنردوا حنا هاد موان x للطرف الايمن. لاحظوا جيدا الا ردينا موان x للطرف الايمن شوفوا هاد 9 نجيبوها للطرف الايسر غتولي غنبدلوا الاشاره هي 6 موان 9، وهاد موان اكس غنردوها للطرف الايمن غتولي اكس، غنبدلوا الاشاره 3 اكس بلس اكس. فوالا باش نتهناو من هذاك المشكل ديال نبدلوا الرمز. ودابا غادي نبدلوا الرمز لان غادي نقلبوا صافي 3 اكس بلس اكس هي 4 اكس. راه الا قلبنا راه كان عندنا اكبر قطعه نديروا اصغر قطعه. اذا 6 موان 9 ايكالا كومبيان؟ ايكالا موان 3. اذا الحلول باينين. إذا إكس مضروب في العدد الموجب 4، إذا إكس ستريكتومون انفيريور غادي نقسمو الطرف الأيمن على العدد 4، إذا موان 3 سور 4. إذا مجموعة حلول المتراجحة هي مجموعة الأعداد الحقيقية عندنا الرمز أصغر قطعا، إذا الأصغر قطعا من العدد ناقص 3 على 4. إذا les solutions de cette inéquation sont les nombres réels strictement inférieurs à moins 3 sur 4. لنمثل حلول المتراجحة على مستقيم مدرج. Représentons les solutions sur une droite graduée. On va placer d'abord 0. Moins 3 sur 4 est un nombre négatif. 3 على 4 كتساوي 0 فاصلة شي حاجة، ناقص 3 على 4 هي ناقص 0 فاصلة شي حاجة، إذا كتكون قريبة من العدد 0. الحلول هي مجموعة الأعداد الحقيقية الأصغر قطعا من العدد ناقص 3 على 4. الأعداد اللي صغيرة من العدد ناقص 3 على 4 هما على يسار العدد ناقص 3 على 4. إذا on va surligner cette partie. إذا غنلونوا هاد لابارتي. دابا بقى لينا نديرو المعكوفة. قلنا عندنا أصغر قطعا بمعنى أن العدد ناقص 3 على 4 ني با إن سوليسيون دو لينيكواسيون. إذا غادي نديرو معكوفة ضد الحلول. الحلول راهما على اليسار،
الا درنا المعقوفه هكذا راه كتشوف الحلول. لا حنا راه ناقصه على 4 مداخل، اذا معقوفه كونتر لي سوليسيون، ضد الحلول. هذه هي الطريقه ديال تمثيل الحلول على مستقيم مدرج.